شد انتباهي ناقة تسير خلف الإبل، لها حنين محزن كصوت رعد جلجل، ودمعها في خدها كسيل ماء هطل، تبحث عن حوارها من بين جمع الهمل، وتارة مسرعة تعود صوب الجبل. فقلت ما أصابها ما زادها يا علي؟ فقال لي بدهشة سبحان رب معتلي، أودع فيها رحمة لطفلها المدلل، تخشى على فقدانه وعينها لم تغفل، وحالها كما ترى من حزنها لم تأكل، تود رؤية له في مدبر أو مقبل، تلحظه بعينها تخاف سوء الموئل، وقد علا حنينها في القلب نار تصطلي، تريد أن تفديه ولو ذوت في مقتل، تلك الأمومة التي عطاؤها لم يأفل، أودعها رب الورى عن سرها لا تجهلي، من ذا الذي من فيضها وعطفها لم ينهل، أودعها رب الورى عن سرها لا تجهلي، من ذا الذي من فيضها وعطفها لم ينهل. فقلت يا سبحانه من راحم وواصلي، كل ابن أنثى فاعقلي عن أمه لا تفصلي، أحضر لها فصيلها جزيت خيرا يا علي، فالأم دوما يا أخي نبع الحنان الأجمل، فالأم دوما يا أخي نبع الحنان الأجمل، يسعد من بر بها أم العطاء الأكمل، فالأم دوما يا أخي نبع الحنان الأجمل، يسعد من بر بها أم العطاء الأكمل.